طب رحمتك يا رب مفتوح للدعاء، وبقدرتك يا خالق الليل والنار، اقبل دعاء قلبي كل منار رضا، يا شفيع يا حليم يا كريم يا الله. سبحان الله خلق الدنيا في 6 ليالي، اقبل دعاء قلبي كل منار رضا، يا رب انا بدعي ومساكت وانا راكع وانا ساكت، شيل الهم ده عني وترحم ضعفي وتعني.